أهلا بيكم، يا رب تكونوا بخير. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا حائط تركيب ستيل الدفن مع ديكور القطيفة الكافيه، وهنبدأ نوري حضراتكم الطريقة اللي هنشتغل بيها. أول حاجة الحائط بيكون عندي، ببدأ أعمل التصميم أو الشكل اللي أنا هشتغل عليه، وده بيكون بقلم، يعني أنا بعمله بقلم واضح عشان يبان في الكاميرا، لكن حضرتك لو هتشتغل بقلم رصاص مفيش مشكلة. أول حاجة بتبدأ تخطط الشكل اللي عندك، ومهم طبعا يكون مظبوط، ولو في تعديل بسيط أكيد هيبقى الموضوع سهل، بس كل ما تكون طبعا بتظبط الخطوط أول مرة بتشتغل عليه على طول زي ما حضراتكم شايفين كده، بتبدأ تخطط الشكل المطلوب أو الشكل اللي انت هتشتغل عليه بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. وده شكل مختلف شوية، الستيل بيكون فيه أكتر من الحوائط تقريبا اللي احنا بنعملها. ببدأ أخطط وأشوف الأماكن اللي ناقصة شوية أو فيها ستيل قليل، وببدأ أزودها بحيث إنها تبقى متناسقة مع شكل الحائط. بعد كده بجيب سيليكون عظم تركي وببدأ أحطه في ظهر الستيل زجزاج وأثبت. طبعا أنا هثبت الأول الشرايح الطولي زي ما حضرتك شايفها كده، بثبت، وبعد كده باللزق ببدأ أأمن تثبيت الستيل بحيث السيليكون يعضم، وبعد كده هبدأ أشيل اللزق بتاعنا. طبعا معايا المقص وبقيس المطلوب زي ما حضرتك شايف كده، يعني باخد المقاسات من على الحائط وببدأ أقطع بالمقص زي ما حضراتكم شايفين كده، ولو في حاجة بزاوية بقطعها زي ما حضراتكم شايفين كده، يعني مش بتقطع كل مربع. ومهم جدا ان انت تدخل الستيل تحت الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده، يعني الستيل يبقى تحت الستيل بحيث ما يكونش فيه اي حروف واضحة، ولما تيجي تفنش في الاخر الستيل بيبقى شكله شيك جدا لو تحت بعض، لان ما بيبانش اي فراغات من الحائط. ببدأ امشي على الخطوط. الستيل ده 3 سنتي العرض، طبعا في منه 2 44 طول و3 متر، بتجيب اللي يناسب الحائط بتاعك. زي ما حضراتكم شايفين ببدأ أضيف الستيل تحت الستيل بحيث اللي هو يبقى شكله شيك في الآخر، لكن مش بقطع على قد المكان بالظبط، لا أنا بقطع زيادة نص سنتي وبضيفه تحت الستيل. بستنى ساعتين أقل حاجة، وببدأ أشيل الستيكر أو اللزق اللي احنا حاطينه لتثبيت الستيل. وبعد كده بجيب معجونة اونشيلد أو أكريليك 900، يعني مهم تكون المعجونة شديدة. وببدأ أدي سكينة جنب الستيل، طبعا الحائط بيبقى عندي مظبوط، فببدأ يعني أدي سكينة لو الأماكن ضيقة زي اللي حضراتكم شايفينها بين الستيل، باجي في السكينة التانية وأقفل الحائط كله. بمشي جنب الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها بحيث إن أنا أعوض الفرق الارتفاع بين الستيل وبين الحائط، علشان لما أجي أشتغل وأعمل السكينة التانية الحائط كله يبقى سوا واحد. ببدأ أقفل كل الستيل بنفس الطريقة. مهم جدا أول سكينة دي تكون شديدة، يعني معجونة تكون قوية، ما ينفعش تكون معجونة ضعيفة. ببدأ أقفل زي ما حضراتكم شايفين كده كل الحائط اللي عندنا. بعد ما الحائط نشف وسبناه ينشف كويس، بقفل السكينة التانية، طبعا بلونها بحيث اللي هي تبقى فارقة عن الأولانية، وأقدر أحدد إيه اللي اتسحب أو إيه اللي متسحبش. ببدأ أنعم بقى الحائط كله بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده.
طبعا بتظبط، ولو في حاجة عايزة تلقط وانت شغال بتلقطها، بحيث ان انت دي بتبقى اخر سكينة بتبدأ تظبط بقى الحائط. طبعا لو عينك جابت حاجة مش متظبطة بتبدأ تلقطها تاني. بعد ما الحائط نشف بتبدأ تصنفر كويس جدا، ودي أهم مرحلة وأهم حاجة، الصنفرة ما تجرحش الستيكر اللي على الستيل. وبعد كده بتجيب القطر وتبدأ تفصل كل الدخلات اللي داخلة تحت بعض، عشان لما تيجي تفنش الحائط تقدر ما تضايقكش أو ما تقطعش بالقطر الفواصل دي. بعد كده بتجيب بلاستيك مط اللون المطلوب، وبتبدأ تدهن الحائط وش تقيل، بلاستيك اللي هو هيتعمل منه اللون القطيفة. طبعا ده كافيه، فبتبدأ تدهن وش يكون وش تقيل زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أدهن الحائط وش وأسيبه ينشف كويس، وبعد ما بينشف ببدأ أجيب قطيفة اللون نفس لون الحائط وبخفها شوية. طبعا بخف جزء لوحده على جنب، وببدأ أدهن الحائط زي ما حضراتكم شايفين وش قطيفة خفيف، عشان لما أجي أقطع القطيفة التقيلة تكون تحتها نفس اللون وما يعملش تأثيرات أو شكل كاشف أو خفيف. فأنا بدي وش شبه بغسل الحائط بالقطيفة، علشان لما أجي أشتغل بالقطيفة الخام هي نفس اللون بس تقيلة، فبتبدأ تدينا التأثير شكله أفضل. زي ما حضراتكم شايفين كده، بترمي الأول قطيفة في الجزء اللي هو بتاع الستيل، يعني احنا هناخد جزء جزء عشان نشتغل براحتنا ونقدر نتحكم في التقطعات اللي بنعملها. هيبدأ حد يرمي وحد يعمل تأثيرات. طبعا أول ما بتيجي تعمل شكل التأثير بتعمله بيبقى واسع شوية، عشان لسه ما كوتش الحائط أو عملت التأثير ده. لازم عشان تعمل تأثير كويس تعدي أكتر من مرة، ويبدأ القطيفة ينشف شوية وتبدأ تقفل وتقطع تأثيرات صغيرة، فما بيجيش من أول مرة زي ما حضراتكم شايفين. ببدأ أشتغل في جزء وأرجع للجزء تاني يكون بدأ يشد شوية. طبعا الأفضل ما يكونش في الأوضة في مصدر هواء داخل، يعني شباك والباب تقفل، بحيث ان انت تقدر تتحكم زي ما حضراتكم شايفين. يعني انا بشتغل في اول الجنب وفي اخر الجنب ولسه القطيفة ما نشفتش، واقدر اتحكم فيها واعمل التأثيرات بطريقة بسيطة وسهلة، وما ينشفش مني ولا يعمل لحمات، والحائط كله يبقى شبه كله شكل واحد. انا كده شغال ببدأ اصغر شكل التأثيرات اللي معايا زي ما حضراتكم شايفين كده. يعني برجع اعمل شكل التأثير بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها، علشان الحائط بدأ ينشف عندي، فببدأ ألف على الحائط كله وأخليه كله شكل واحد. بعد كده ببدأ أشيل الستيكر اللي على الستيل بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا الحائط بدأ يظهر والشكل بدأ يظهر زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا لما بشيل الستيكر الكافيه مع الذهبي شكله ممتاز جدا، وشكل القطيفة بيبقى جميل مع الستيل. ببدأ أفنش الحائط زي ما حضراتكم شايفين كده. بشيل كل الستيكر اللي على الستيل، وبكده نكون خلصنا الحائط والديكور بتاعنا النهاردة. وأتمنى يكون الفيديو عجبكم والطريقة تكون كانت مبسطة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مهتم مجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. هسيب لحضراتكم صورة عشان لو حد عايز ياخد سكرين زي ما حضراتكم شايفين كده يشتغل بيها. أشوفكم على خير في الفيديو القادم إن شاء الله.